امين. تحل علينا نعمته وبركته من الان والابد امين. احبائي، بنكمل تاملاتنا المتواضعه في سلسله وباء الكورونا، انذار الهي او بين الوعد والانذار. الحقيقه هنشوف انه او شفنا موقف ربنا مع الشعب في ايام نوح، ولماذا اهلك الله العالم بالطوفان. وشفنا قد ايه لانه كان سبب ان الشر ازداد جدا والخطيه كثرت جدا، ويعني كان كل الذين التجوا الى السفينه او الى الفلك نالوا النجاه، وهلك كل الذين كانوا خارج السفينه. والسفينه كما راينا كانت تشير وما زالت تشير إلى سفينة الخلاص، أي الكنيسة المقدسة. وإحنا في سلسلة دراسات بسيطة هنشوف برضو أسباب تانية للوباء وللهلاك. في سفر العدد إصحاح 16 بنتقابل مع موقف هلك فيه 14700 شخص من بني إسرائيل، زائد 250 شخص آخر متمردين. القصة هنا كانت تحمل في طياتها تمرد وتذمر وكبرياء في القلب وعناد من ناحية البعض. كيف ان الانسان ممكن يكون عدم احتماله لاخوه او عدم رضاه عن الاخرين بشكل يعترض فيه على ربنا وينسب الظلم لله بالتمييز. ليه ربنا يختار فلان ما يختارش فلان؟ ليه ربنا عمل مع فلان ما عملش معايا؟ ليه ربنا بيعمل الخير مع حد لكن انا مش شايف كده؟ دي مشكلة الذات، مشكلة الانا، مشكلة الغيرة، مشكلة الحقد، مشكلات كثيرة وشر كتير في قلب الانسان. وزي ما شفنا الآية اللي دايما متكررة يقول انما شر الانسان كان يزداد كل يوم، وان الانسان كان يزداد في قلبه الشر. عشان كده احبائي في سفر العدد واحنا بنقراه مع بعض النهارده اصحاح 16، يا ريتنا نطلعه مع بعض ونفتح كتابنا وهدي فرصه بسيطه نقرا بعض الايات من سفر العدد اصحاح 16. يقول من العدد الاول: واخذ قورح ابن بصار ابن قهات ابن لاوي وداثان وابيرام ابن اليآب وأون ابن فالت ابن رأوبين. في 2 شخصيتين أو 3 شخصيات عناوين تايتلز: قورح وداثان وأبيرام. قورح وداثان وأبيرام. قورح من سبط لاوي، يعني المفروض ان هم السبط المدعو لخدمة المسكن او لخدمة خيمة الاجتماع، اللي هي بالظبط كده تساوي جماعة الشمامسة او اللاويين. لكن في سبط تاني حط مناخيره في الموضوع، حاطط نفسه في الموضوع، شايف ان هو احق من غيره، وده نوع من الانانية والذاتية. فدول كانوا اللي هم من ابناء رأوبين او سبط رأوبين، اللي هم يتقدمهم داثان وأبيرام. يقول هنا: يقاومون موسى مع أناس من بني إسرائيل ضد موسى، ضد رجل الله، 250 رؤساء الجماعة مدعوين للاجتماع ذوي اسم. يعني خدوا كمان رؤوس العائلات أو رؤساء العائلات وجمعوا 250 واحد، يعني في مظاهرة ضد رجل الله وضد الكهنوت في شخص هارون. يقول: فاجتمعوا على موسى وهارون وقالوا لهما: كفاكما كفاية كده، يعني إن كل الجماعة بأسرها مقدسة وفي وسطها الرب، فما بالكما ترتفعان على جماعة الرب. يا خسارة ان الناس دي شايفة ان موسى وهارون هم اللي متكبرين على جماعة الرب، والحقيقة الكبرياء دفين في قلب الناس دي، يعني زي ما بيسموها حتى في علم النفس نظرية الإسقاط، ان الانسان يتهم غيره بما فيه هو شخصيا. فهنا دي خطيرة جدا، ودي سببت كارثة كبيرة قوي هنشوفها مع بعض دلوقتي قد ايه هيقوم الوباء في بني إسرائيل وهيهلك جماعة 250. يبقى قورح مسبب المذمة، وداثان وأبيرام قدروا يقنعوا شيوخ أو رؤساء العائلات في بني إسرائيل، وعلى الأقل في سبطين كبار قوي، سبط لاوي وسبط رأوبين.
يقول هنا فلما سمع موسى سقط على وجهه. لما سمع موسى سقط على وجهه يعني لجأ لربنا. ويقول كمان ثم كلم قورح وجميع قومه، وبدأ يتكلم مع قورح على زي كده الكتاب ما بيقول إذا أخطأ إليك أخوك اذهب إليه وعاتبه أو عاتبه بينه وبينك. طبعا هنا الوصية في العهد الجديد اللي قالها رب المجد يسوع إذا أخطأ إليك أخوك اذهب وعاتبه، وضح له الغلط فين. لكن موسى كان بيتعامل مع ناس غليظة الرقاب، ناس قساة الرقاب، ولعل ده اللي خلى إن عصا الرب بتكون شديدة جدا على كبرياء قلب الإنسان وعلى عناد الإنسان. أشاعوا المذمة بين بني إسرائيل إن اشمعنى موسى وهارون هم رجال الكهنوت، واشمعنى إن ربنا بتاعهم، واشمعنى إن الكهنوت بتاعهم. طبعا الكهنوت في العهد القديم أحبائي فعلا كان سبط لاوي، وبني هارون هم الجماعة المفرزة أو الجماعة المخصصة بعد ما كان نظام الكهنوت العائلي، إن رب العائلة أو البطريركي يعني رئيس الآباء أو الأب الكبير هو اللي بيكون كاهن الأسرة. ودي شفناها في سفر أيوب. أيوب كان يقدم ذبائح للرب، وكان يقدم ذبائح عن أولاده. اشمعنى أيوب يعمل كده؟ أو ليه أيوب يعمل كده؟ ده الكهنوت الآبائي اللي هو رب العائلة أو رئيس العائلة، بطريركس رئيس الآباء. هنا اللي تطور الوضع إلى في سفر الخروج 12 لما الشعب يعني بدأ يتجمع شوية، فربنا قال له قدس لي كل بكر كل فاتح رحم. فكل بكر مولود كان يدعى نذير للرب أو مخصصة للرب لعمل الله أو للعمل في خيمة الاجتماع. بعد كده الدنيا بتتظبط أكتر، فقالوا طيب نخصص سبط من الأسباط اللي هو سبط لاوي. القصة هنا إيه عشان ما أطولش على حضراتكم؟ إنه في ناس بترضى بعمل الله، وفي ناس قلبها متذمر، في ناس مش شاكرة، في ناس مش راضية، في ناس فاكرة إن بعلو الصوت تقدر تاخد حقها، أو بتشويه السمعة، أو بتشويه صورة البعض أمام الآخرين. هنا أحبائي عدل الله يتدخل حتى بعد طول الأناة. فهنشوف إنه الجماعة أقنعوا نفسهم وأقنعوا الباقيين 250 رئيس أو مسؤول من الأسباط، وقال لهم كفاكم يا بني لاوي، على طبعا يقصده موسى وهارون. وقال موسى كفاكم يا بني لاوي، قالها موسى لبني لاوي فعلا اللي هم متمردين يتزعمهم شخصية قورح. أما أبناء أو نسل رأوبين كان يتزعمهم شخصية داثان وأبيرام. فبيقول لهم موسى كفاكم يا بني لاوي. وقال موسى لقورح اسمعوا يا بني لاوي، على أنه ينوب عن بني لاوي يعني، أقليل عليكم أن إله إسرائيل أفرزكم من جماعة إسرائيل؟ حد ممكن يسأل ويقول طب هنا بني لاوي بيتمردوا ليه؟ ما هم في الكهنوت. لا، هنا هم شمامسة بيخدموا في المسجد، لكن ما خدوش رتبة الكهنوت أو ما خدوش عمل الكهنوت بالشكل الهاروني. أقليل عليكم أن إله إسرائيل أفرزكم من جماعة إسرائيل ليقربكم إليه لكي تعملوا خدمة مسكن الرب وتقدموا وتقفوا قدام الجماعة لخدمتها. انتم مستقلين البركة اللي انتم فيها، لأن ربنا كمان ضمكم ليه وخلاكم تشتغلوا في خيمة الاجتماع وترعوها. إذن أنت فقربك وجميع إخوتك بني لاوي معك، وتطلبون أيضا كهنوتا. يعني مش مكفيكم إن أنتوا تبقوا شمامسة، لازم تبقوا كهنة، يعني ناقمين على إخواتكم الكهنة ليه؟ إذن أنت وكل جماعتك متفقون على الرب، وأما هارون فما هو حتى تتذمروا عليه. إذن أنت وكل جماعتك متفقون على الرب، وأما هارون معك، وأما هارون فما هو حتى تتذمروا عليه. انتوا تتذمروا على هارون ليه؟ خلي بالك، التمرد على ربنا ده معناه إنسان مش مستريح من جواه، والتمرد على ربنا ده عدم شكر، ودي خطية كبيرة. التذمر عدم الرضا. إنسان اللي عنده سلام وعنده ربنا ساكن في خيمة قلبه بجد، وهو هيكل روح الله،
عنده رضا وعنده سلام وعنده قناعة. عشان كده القديس يعقوب يا أحبائي يقول لأن التقوى مع القناعة تجارة عظيمة. الإنسان يبقى شاكر ربنا. اللي عندك جايز مش عند غيرك، واللي عند غيرك مش شرط يكون عندك. هنا بقى ربنا عايز يقول بعد ما وزع النعم والعطايا والمواهب والبركات كمان مش عاجبكم ان انا كثير الرحمة وطويل الأناة وجزيل التحنن؟ طب نشوف ايه اللي هيحصل. قال لهم كده إذا أنت وكل جماعتك متفقون على الرب، يعني أنتوا ضد ربنا. وأما هارون فما هو حتى تتذمروا عليه، أنتوا ضد ربنا أصلا. هو لكن أنا وهارون أخويا، يعني هنقدر نعمل إيه يعني؟ فأرسل موسى ليدعو داثان وأبيرام ابني أليآب فقال لا نصعد. أقالين أنك أصعدتنا من أرض تفيض لبنا وعسلا لتميتنا في البرية حتى تترأس علينا أيضا ترأسا. يعني كمان مش عاجبهم إن موسى وهارون كانوا سبب أو أداة استخدمها الرب أو شخصيتين متميزتين إنهم قادوا الجماعة ليعبروا بهم البحر الأحمر ويخرجوا من زمن العبودية ويطلعوا لزمن الحرية ويرثوا أرض كنعان ويتقسموها ويكون في خيمة للرب وفي ذبيحة وفي مذبح وفي صلوات وفي غفرانات وفي رعاية من ربنا يقودهم بعمود السحاب نهارا وبعمود الغمام نهارا وعمود النار ليلا. يعني طب يا ربنا يعمل معاكم ايه بعد كده؟ حتى البحر الأحمر شقه. احنا مرات كتير يا حبايبي نبقى في التجربة محتاجين يد الله تتدخل جدا، لكن بعد ما يتم عمل الله ننسى كل حاجة وننسى عمل ربنا معانا وننسى أنه أخرجنا بيد الرفيعة بيد العظيمة. النهاردة الشعب يتمرد أو جماعة قورح وداثان وأبيرام مش عاجبهم ربنا وبيحاربوه في شخص موسى وهارون، ولو مش كفاية خرجتونا من الأرض التي تفيض لبنا وعسلا، يقصدوا طبعا أرض مصر. وأتيتم بنا إلى البرية لتميتونا هنا، انتوا جايبيننا تموتونا وكمان تترأسوا علينا وتبقى انتوا يعني رؤساء واحنا زي العبيد عندكم. طبعا دي رؤية يعني دونية. الرؤية الدونية للنفس، صغر النفس. إحساس صغر النفس وحش قوي. إحساس صغر النفس فعلا يطرد النعمة من حياة الإنسان. إحساس صغر النفس مفهوش استناد وثقة أن الله يقود الحياة وأن الله يقود العالم وأن الله يرتب لك كل شيء، وأنه زي ما بيقول المزمور الرب لي راعي فلا يعوزني شيء، في مراعي خضر يربضني، على مياه الراحة يوردني. حبائي قساوة القلب تخلينا نشتكي وتخلينا نتذمر وتخلي غضب ربنا يحل. وعشان كده هتحصل مفاجآت مش في حسبان قورح وداثان وأبيرام. التمرد، التذمر، الكبرياء، الحقد، الأنانية، نفس المشكلة دي تعالوا نشوفها في العهد الجديد. مسيح وهو ماشي لقى أن التلاميذ بيتساءلوا بعضهم مع بعض من يكون الأول. في منازعة، في شجار كده، بس إيه، في خجل شوية عشان دول التلاميذ الاثنى عشر. من يكون الأول؟ كبير السن ولا كبير العقل ولا كبير المعرفة ولا كبير الشخصية ولا اللي ليه فن القيادة ولا اللي اتعلم الإدارة ولا اللي ملوش في حاجة ولا المحب بس؟ في مواهب وفي طاقات وفي إمكانيات جميلة، لكن يا خسارة التلاميذ نفسهم وقعوا في المصيدة. ومن يكون الأول؟ وبعدين رب المجد يسوع المعلم الصالح ياخد وسيلة إيضاح ويعلمهم ببساطة وبحب. ولما أخذ طفل ولد وأقامه في الوسط وقال لهم إن لم ترجعوا وتصيروا مثل الأولاد لن تدخلوا ملكوت السماوات. اشمعنى؟ لأن الولد ما عندوش الحقد دوت، وما عندوش الكراهية، وما عندوش الأنانية، وما عندوش إن يركب على رؤوس حد، وما عندوش إن هو يطلع على جماجم الآخرين. ياما ناس بتتسلق على الجماجم وتضيع المبادئ ويضيع الوفاء، حاجة بتبقى فعلا توجع القلب.
وخسارة. إنسان ما عندوش مبدأ، إنسان عامل زي العشب في مهب الريح، ريشة في مهب الريح، زي الأغصان الشجر كده اللي شوية هوا ياخدوهم ويجيبوهم. خسارة. قورح وداثان وأبيرام قدروا يقنعوا الناس بالغلط، قدروا يأثروا فيهم بالإشاعات، قدروا يحفزوهم ويشحنوهم ضد موسى وهارون رجال الله، أو رجلي الله ورجل الكهنوت هارون. لكن تعالوا نشوف النتيجة. موسى يسجد إلى الأرض، أو زي ما بيقول فلما سمع موسى سقط على وجهه. أعمل إيه معاكم؟ يقول التكملة في إصحاح 16 من سفر العدد: فاغتاظ موسى جدا وقال للرب لا تلتفت إلى تقدمتهما. كذلك هنا بيقولوا له أنت كمان بني لاوي طبعا ما عطتناش نصيب في الكروم وفي الحقول، لأنه نصيب لاوي نصيب الرب، هو ملوش في ميراث الأرض وملوش في تقسيم الأرض، لكن بيعيش على البركة اللي بتيجي خيمة الاجتماع أو الهيكل فيما بعد. هل تقلع أعين هؤلاء القوم؟ لا نصعد. فاغتاظ موسى جدا وقال للرب لا تلتفت إلى تقدمتهما، حمارا واحدا لم آخذ منهم ولا أسأت إلى أحد منهم. أنا ما غلطتش في حد فيهم وما أسأتش لحد. وقال موسى لقورح، الشخصية الكبيرة بقى، زعيم: كن أنت وكل جماعتك أمام الرب، أنت وهم وهارون غدا. روح بقى يا قورح، هات الجماعة اللي عندك وخذوا كل واحد مجمراته، كل واحد يجيب الشورية بتاعته. وبعدين يا رب، وبعدين يا موسى: واجعلوا فيها بخورة وقدموا أمام الرب كل واحد مجمرته 250 مجمرة، وأنت وهارون كل واحد مجمرته. فأخذوا كل واحد مجمرته وجعلوا فيها نارا ووضعوا عليها بخورا، ووقفوا لدى باب خيمة الاجتماع مع موسى وهارون. الروس اتساوت. واحد يقول لك وانا ليه ما اعملش زي ابونا، وانا ليه ما اجيبش شورية وبخر في البيت، وهو يعني ابونا ما هوش انسان زينا، وهو يعني الكهنوت خاسر. ويجي ياخد آية وشاهد من سفر الرؤيا الإصحاح الأول عدد 5، يقول الذي جعلنا لله أبيه مملكة ملوكا وكهنة. جعلنا لله أبيه ملوكا وكهنة. يقول لك اهو كلنا بقينا ملوك وكهنة. لا يا حبايبي، في فرق بين الكهنوت العام والكهنوت الخاص. الناس اللي أفرزهم ربنا للعمل المقدس دول اللي قال عنهم قديس بولس الرسول في عبرانيين 5:7: لأنه لم يأخذ أحد، لا يأخذ أحد هذه الكرامة إلا المدعو من الله كما هارون. لا يأخذ أحد هذه الكرامة إلا المدعو من الله كما هارون. فهارون كان مدعوا من الله بالتحديد الإلهي. الله يعلم القلوب ويكشف الدواخل ويحدد من يخدمه ويختار من يخدمه. صحيح الرؤية مختلطة شوية، تقول طب واحنا في العهد الجديد واحنا في أيامنا ديت كهنوتنا يا حبائي مبني أيضا على ترشيح المسيح واختياره. يقول كده أن المسيح قضى الليل كله في الصلاة في إنجيل القديس لوقا إصحاح 10. وبعدين ولما جه الصبح وفي مرقس 9 نفس الشاهد يقول كده أنه قضى الليل كله في الصلاة، وفي الصباح ذهب واختار تلاميذه ال12. بدأ يقول بقى يختار فلان وفلان وفلان. على أي أساس الاختيار؟ وكيف يكون الاختيار في زمن العهد الجديد؟ وكيف تأسس السر؟ تحول الكهنوت الهاروني اللاوي إلى الكهنوت المسيحي، كهنوت الذي كان يرمز إليه كهنوت ملكي صادق أو ملشي صادق. حقيقة أنه كهنوت العهد الجديد هو الكهنوت الخاص، زي ما قال كده افرزوا لي شاول وبرنابا للعمل الذي دعوتهما إليه، فصاموا الرسل وصلوا ووضعوا عليهما الأيادي وأطلقوهما. سفر الأعمال إصحاح 13. إذن يا أحبائي هذه المنظومة الكهنوتية ليست من اختيار الشخص. الإنسان يقدم طاعة ويقدم حياته مثالا ويمشي في مخافة ربنا. طب إزاي تنطبق الشروط دي على من يختاروا للكهنوت حتى في زمن العهد الجديد؟ لحسن يطلع قورح وداثان وأبيرام. في كل جيل في قورح وداثان وأبيرام.
في كل جيل من يقارن نفسه، من يريد أن يقحم نفسه، وفي كل جيل من يسعى حتى بطريق الخطأ. ولذلك في مشكلة تاريخية كانت موجودة في الكنيسة سموها مشكلة السيمونية، ومتعلقة بسيمون الساحر. سيمون عجبه أن القديسين بيصنعوا المعجزات ولهم مواهب الروح القدس، وراح قابل القديس بطرس الرسول، عجبه الموضوع، قال له أعطني موهبة الله بدراهم بالفضة، قال له تكن معك فضتك للهلاك، إني أراك في مرارة المر ورباط الظلم. لسه عينيه مغمضة ولسه عينيه مظلمة، عايز يشتري موهبة الله بالفلوس، عايز يشتري الكهنوت بالفلوس، عايز يشتري عمل المعجزات بالفلوس. فقال له أني أراك في رباط الظلم مرارة المر، لسه عينيك عامية بالدراهم والفضة. هنا سيمون أخطأ لأنه أراد أن يشتري الموهبة، ولذلك سمي فيما بعد السيمونية. إيه السيمونية ديت؟ إن الناس اللي بتسعى للكهنوت بالفلوس أو بالإغراءات أو بالهدايا أو بأي طريقة غير روحية ما ترضيش ربنا، يدعى عنهم السيمونيين أو السيمونية. وده حصل في تاريخ الكنيسة، إن في ناس وصلت لرتبة الأسقفية أو رتبة البطريركية أو رتبة القسيسية أيا كانت، لكن كانت الطريقة غلط، والكنيسة أفرزتها وسمتها السيمونية، أي الهدايا والفلوس. فاللي حصل بقى إن إحنا لا نؤمن بهذا. طب كيف يتم الاختيار بالصدق بقى في زمن العهد الجديد وفي كنيستنا المقدسة من أجل قورح وداسان وأبيرام، ومن أجل سيمون في العهد الجديد السيمونية؟ لأنه شر الإنسان ده واعتراضه على ربنا هيسبب وباء وهيسبب مرض، وهنشوف مع بعض. في العهد الجديد 3 عبارات نقدر ناخدهم كيف نعرف أن هذا الاختيار للكهنوت اختيار إلهي. نمرة 1 أن الإنسان يختاره يكون نقي القلب. الشخص المختار يكون نقي القلب، يختاره الشعب، توضع عليه اليد لأنه نقي القلب أيضا. أو هنا بمعنى زي ما علمنا قداسة البابا شنودة المبدأ جميل قوي، قال الكهنوت لا يطلب ولا يرفض. وأي حاجة في عمل الكاهن تبقى كده، لا تطلب ولا ترفض، بمعنى الطاعة والتسليم الكامل لأمر الرب. يختاره الشعب، ده مهم جدا، رضا يعني في ارتياح لهذه الشخصية، لأن هم دول رعيته، هم دول اللي هيخدمهم ويبقوا مستريحين معاه. ولأنه إنسان نقي القلب، ولأنه اختيار الرب في الأول، يختاره الرب وبعدين يزكيه الشعب، يضع عليه الأسقف اليد لأنه إنسان صالح القلب. 3 الأخيرين دول يعني متوضبين أكتر شوية ومدرسين. عشان ما طولش، احنا يهمنا الكوارث بتيجي منين والوباء بيجي منين، وماذا تقول كلمة الله، من أين يأتي الشر؟ من قلب الإنسان. اوعى تفتكروا ان إلهنا سادي او إلهنا غضوب او إلهنا شرير او إلهنا يحب موت الناس. هو اللي خلقنا، هو اللي جبلنا، هو اللي أحبنا، بس في تمرد وفي خراب. هنا في ناس تصنع الخراب في الكنيسة، في بيت الله، في خيمة الاجتماع، في الهيكل المقدس. ما حدث مع موسى وهارون بيحصل في كل يوم، وبيحصل في كل عصر، وبيحصل في كل زمن. تعالوا نشوف مع بعض قد ايه تكملة الإصحاح 16 و17 خطيرة جدا. يقول فقام موسى وذهب إلى داسان وأبيرام، وذهب وراءه شيوخ إسرائيل، فكلم الجماعة قائلا اعتزلوا عن خيام هؤلاء القوم البغاة، ولا تمسوا شيئا مما لهم، لئلا تهلكوا بجميع خطاياهم. لئلا تهلكوا بجميع خطاياهم. الناس الأشرار دول اللي افتروا على موسى وهارون واللي افتروا على ربنا كلم موسى وقال له باختصار يا موسى خليهم يجيبوا الشوار بتاعتهم ويقدموا نار وقدموا بخور، وتعالى انت وهارون قدموا النار وقدموا الشرية والبخور. وبالفعل يقول كده الانتقام الإلهي بقى، لأنها نار غريبة ونار غير مقدسة. فابتلعت الأرض فاها وابتلعتهم قورح وداثان وأبيرام والذين لهم أي 250 رجل من رؤوس القبائل والعشائر الإسرائيلية، أو من السبطين، سبط راؤوبين
وسبط لاوي بالتحديد. إذا يا أحبائي ليس لكل أحد أن يتجاوز أو يتعدى على المقدسات الإلهية. الله له قدسية، الله له كرامة، الله ليه خطوط حمراء ما نتدخلش فيها، وما نفرضش رأينا أو رؤيتنا على ربنا، وما نفتريش على ربنا، وما نتذمرش على ربنا. ياما ربنا عطينا نعم وعطينا بركات وعطينا خيرات، لكن للأسف ما بنحسش بالنعمة غير بعد ما نفقدها وبعد ما تضيع منا. مين هنا كان بيشكر؟ كانت النتيجة أن 250 ابتلعتهم الأرض، وده كان الحدث الأول بنفس الطريقة، أن الأرض تفتح بفاها، وكأن الأرض لم تحتمل شر الناس، وكأن الأرض تدافع عن الكرامة الإلهية وعن المقدسات. وعشان كده أحبائي اوعى حد يتجاوز المقدسات. واوعى تنسوا موقف عزية لما كان تابوت الله راجع والثيران والمركبات جراه، فالثيران انشمصت، يقول كده الوحي المقدس، فكاد التابوت أن يسقط. أم جرى عزية ولمس التابوت الذي لا يحق له أن يلمسه، يقول فأماته الرب في الحال. الله خط أحمر، المذبح له قدسية، كنيسة لها كرامة. ألا تظنون معي أو تتأملون ربما الغضب وربما الوباء وربما الموت والهلاك بسبب ان احنا تجاوزنا الحدود، دي حقيقة. وربما ان احنا استهترنا وما قدمناش الكرامة كما يجب. اللي بيدخل الكنيسة وراسه لفوق مش عايز ينحني، واللي تليفونه بيضرب ويطلعه يرد عليه قدام الهيكل، ولا بعض الشمامسة اللي يدخلوا الهيكل ويقعدوا يلعبوا ببجي، الشمامسة الصغيرين. ينفع يا حبايبي؟ وبعدين نتساءل، هي ليه الكنيسة أغلقت؟ هو ليه الوباء بيموت الناس؟ هو ليه الشر بيزداد كده في العالم؟ تعالوا نراجع نفسنا شوية. هو حد يستهين بالمقدسات؟ الناس اللي استهانت بالفكر وسمحت لعقلها وكبرياء العقل انه يتدخل في الأسرار ويقول لربما المستير في التناول يعدي أو يكون سبب نقل العدوى. احذر يا حبيبي واحذري يا أختي الفاضلة انه حد يجرؤ بالفكر انه يتطاول على الله ويتطاول على القدسيات الإلهية. انت جوه السر ده عمل إلهي، نعمة غير فوق مستوى العقل، غير ما نتصور خالص. الأسرار اسمه سر يعني ميستيريون، يعني نعمة فوقانية، نعمة سماوية غير منظورة ننالها تحت أعراض مادة منظورة. اوعى نسمح بالتجاوز زي قورح وداثان وأبيرام. بعد كده يا حبايبي هنتفاجأ انه الشعب للأسف استشاط غضبا. ازاي قورح وداثان وأبيرام وال250 الذين لهم يهلكوا بهذا الشكل؟ أم ربنا ضرب الشعب بالوباء، يقول كده فأخذ الوباء يأكل في الناس. أم موسى قال لهارون قوم بسرعة حط بخور في الشرية وبخر وسط الناس. وكانت الشرية البسيطة والبخور الجميل بخور الصلاة عمل عازل بين الأموات والأحياء. في إيه بس؟ في اللحظات دي في الوقت ده مات عدد ضخم زي ما قلت في أول الكلمة، 14700 قتيل. 14700 زائد 250 مع قورح وداثان وأبيرام، يعني دخلنا في تقريبا حوالي 15000 إلا حاجة بسيطة. كله ده في يوم واحد في وقت واحد، لأنه في غضب الرب. الإنسان بتذمره، الإنسان بتمرده، الإنسان بحقده، الإنسان بعدم رضاه، الإنسان بعدم شكره، حتى طالعين يذلوا رجال الله. لهم انتوا عملتوا خرجتونا من أرض تفيض لبنا وعسل. أرض إيه اللي كانت تفيض؟ ده انتوا كنتوا بتشتغلوا عاديين، ده كانت العبودية القاسية عليكم، ده ما كنتوش تعرفوا تقدموا ذبيحة لإلهكم، ده انتوا طلعكم بيد رفيعة. وقال لهم في سفر الخروج الآية الجميلة وأنا حملتكم على أجنحة النسور وجئت بكم إلي. أنا شلتكم على الأجنحة القوية ومش عاجبكم ومتذمرين ومتمردين. تعالوا يا حبايبي نشوف الوباء
في سفر العدد إصحاح 16 و17 يأكل في هذا الحدث حوالي أو بالتحديد 14,950 من عدد القتلى في يوم واحد. يجري موسى وهارون ويجيبوا الشرية، وتكون الصلاة هي الفاصل ما بين الأحياء وما بين الأموات. إذن في الوباء تعالوا ناخد العبرة لما نغلط على ربنا ونتعدى عليه ونتذمر عليه، وميبقاش في شكر، وميبقاش في قناعة، وميبقاش في طاعة، ويبقى في أنانية ومين يكون الأول، ومش عاجبنا الترتيب التنظيم الإلهي. ده اللي حصل. الناس اللي بتتطاول على الأسرار، تتطاول على الكهنوت، تتطاول على الذبيحة المقدسة، يحطوا شكوك شيطانية. وليه نقبل يد الكاهن؟ وليه في كهنة وما فيش؟ ما احنا كلنا ملوك وكهنة. وان الكهنوت العام قدم ذبائح صلوات وتقدمات وعطايا وتسبيح، ذبيحة التسبيح زي ما انت عايز. انت رب أسرة في البيت لو كنت رب الأسرة، او عن نفسك لو كنت أعزب يعني. لكن في الكهنوت الخاص بالجماعة المخصصة اللي هي في كل زمن، سواء العهد القديم أو الذين أقامهم المسيح واستمر بالتقليد وبالتسليم إلى مجيء المسيح الثاني، سيخدمون وسيفرزون لهذا العمل. ودول اللي احنا لازم يبقى فيه محبة وثقة وعدم تمرد وعدم عصيان. أحبائي، في سفر العدد 16 يا ريتنا نقرا بتدقيق، وسفر العدد إصحاح 17 وندرس الموقف. لماذا حدث الوباء؟ كيف حدث الوباء؟ كيف امتنع الوباء؟ 3 أسئلة مهمة جدا. لماذا حدث الوباء؟ نتيجة الخطية والتمرد وعدم الرضا وعدم الشكر، ونتيجة الأنا والحقد. كيف انتشر المرض؟ نتيجة انه في تعدي على المقدسات الإلهية، تعدي على خيمة الاجتماع، تعدي على الشرية، وتعدي على بالنار الغريبة اللي استخدموها في الخيمة. كيف امتنع الوباء؟ بالصلاة ورفع البخور. منع الرب الوباء وحط هارون كده، مشيت هارون بالشرية. يفكرني بابونا وهو بيلف طبعا في دورة البولس في الكنيسة، وهو بيقول سلام بولس الرسول لكل حد، وسلام الكاثوليكون، ويطمن على الناس، ورفع بخور عشية، وفي رفع بخور باكر. كل ده الله لم يتغير. إله العهد القديم هو إله العهد الجديد، هو بنفس صفاته ما تغيرش ومش هيتغير، لأن يسوع المسيح هو أمس واليوم وإلى الأبد. إحنا اللي لازم نتغير، إحنا اللي بنبقى وحشين. تعالوا نقول له في سفر العدد 16 و17 النهاردة حدث الوباء ومات عدد ضخم. احنا مش هنستغرب على اللي بيحدث حوالينا، لكن تعالوا نشوف لماذا، كيف، وكيف أيضا كيف انتشر المرض، أو إيه الحدث كان صعب جدا، العدد كبير، وكيف وقف الوباء بالصلاة. تعالوا نكرس وقت مخصوص ونصلي المزامير. فرصة واحنا قاعدين في البيت الأيام دي خايفين من فيروس ما بيتشافش بالعين، يعني وكأنه قواه هزم الجنود، هزم كبار جيوش العالم، هزم كبار قادة العالم. يعني مش ممكن حاجة ما تتشافش خلت كل الناس تقعد في بيوتها وتستكين. نحول الخلوة دي إلى خلوة روحية، مش للأكل والشرب والتسلية والتلفزيون، لا، خلوا في وقت عشان نقول زي ما موسى وهارون ببركة صلواتهم رفع الرب الوباء، يرفع الرب بصلواتكم. كل نفس ترفع قلبها. فرصة للتوبة، فرصة للمراجعة، فرصة للشكر وصلاة شكر لربنا على كل النعم والمواهب والعطايا. ثقة كبيرة جدا وإيمان أن غير المستطاع عند الناس، اللي ما يقدروش عليه العلماء واللي ما يقدرش عليه الطب، يقدر عليه ربنا لأنه مستطاع عند الله. الله يبارك حياتكم يا حبايبي، وبشكركم على المتابعة الجميلة، وبنعمة ربنا نتقابل بكرة في تكملة هذه السلسلة البسيطة. الرب يبارك حياتكم، يحميكم من كل شر.